السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلًا وسهلًا بيكم إخواتي الغاليين متابعين قناة خير بيوتنا مع سمسمة. الفيديو ده النهارده يا جماعة خلاصة كده لكل سِت بيت أو لكل مُربّي فراخ بيضة، هنتكلم النهارده عن أسرع وأقوى وصفات وخلطات طبيعية كُلّه بالأعشاب. عشان نزوّد وزن الفراخ في البيت، وبأقل تكلفة كمان يا جماعة إن شاء الله بفضل الله. الوصفات دي مجرّبة هتخلّي فراخكم تشيل أوزان بُصّوا مش هتصدّقوها. فلو الفراخ عندكم وزنها واقف أو ضعيف أو حتى الفراخ وزنها كويس، بس كمان جرّبوا معانا الوصفات وركّزوا معايا كده للنهاية. هتلاحظوا حتى لو الفراخ وزنها كويس هتلاحظوا برضه الفرق في نهاية الدورة. إحنا برضه النهارده إن شاء الله مش هنزوّد وزن بس، ده إحنا كمان هنرفع مناعة وهننضّف الأمعاء. قبل ما أقول لكم بقى إحنا بنعمل إيه، نذكر كده بس الله الأول، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ونصلي على الحبيب المصطفى اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، وإيديكم يالّا كده تنزل على اللايكات يا أحلى أخوات. وكمان لو أنتم مش مشتركين عندي في القناة، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس للكل، علشان يوصلكم إشعار بكل الفيديوهات الجديدة. ما تنسوش الشير عشان الشير بيفيد الغير. خلّينا بس كده الأول بقى نتفق إن الخلطات دي يا جماعة تعتبر عوامل مساعدة، يعني لو في مشكلة عندكم أساسية في قلة الوزن، فالوصفات دي مش هتعمل معجزة. يعني زي ما بنقول كده كأننا كده بننفخ يعني في قِربة مخرومة. عشان كده بقى أنا عايزاكم تاخدوا بالكم من 4 نقاط مهمة جدًا هنتكلم فيها. أول حاجة مصدر الكتكوت، لازم يكون الكتكوت فرزة أولى، لإن الكتكوت ده يعتبر بُصّوا 50% كده من نجاح الدورة. لو هو مش فرزة كويسة عمر ما في أي خلطات هتجيب معاه أي نتيجة. لازم يكون فرزة أولى يا جماعة علشان يعني الدورة بتاعتكم تنجح ويجيب وزن كويس. تاني حاجة يا جماعة الكثافة العددية، يعني المتر المربع ما تشيلوش فيه أكتر من 8 ل10 فراخ في العمر الكبير، لإن الزحمة طبعًا بتقلل الوزن جدًا عشان تكونوا عارفين. طبعًا ده الكلام ده للتربية الأرضية. أمّا تربية البطاريات فالبطارية المتر بتشيل 10 فرخات. وبرضه أحيانًا في الصيف باقلل برضه شوية عن ال10، بنخلّيها برضه إيه 8 علشان برضه الفراخ تكون واخدة راحتها وتكبر وتاكل كلّه ياكل نفس الأكل يعني، فما يبقاش في تفاوت أوزان. فالزحمة بتقلل الوزن. تالت حاجة بقى يا جماعة الحرارة والإضاءة. لازم المكان كلّه يكون حرارة واحدة، يعني ما يبقاش في مكان فيه حَر ومكان فيه مثلًا أو مكان دافي وحرارته كويسة، ومكان فيه برد، فهتلاقي الكتكوت اللي في المكان البارد مش هيكبر برضه ووزنه مش هيبقى كويس. كمان النور لازم يكون واصل لكل مكان عشان الفراخ كلّها تاكل زي بعضها، ما يبقاش في تفاوت أوزان، ما يبقاش في إضاءة عالية وإضاءة خافتة هو مش شايف ياكل، فتبقى في عندنا تفاوت في الأوزان. رابع حاجة بقى هي نضافة الفرشة. الفرشة النضيفة والناشفة هي دي سر الصحة، عايزة أقول لكم يعني. لإن البَلَل الريحة اللي بتطلع من الفرشة اللي مش نضيفة، ولمّا بتبقى عاملة رطوبة وفيها بَلَل، يعتبروا كده هم حرامية الأوزان. بتعمل لهم إسهالات وبتخش في كوكسيديا وتقلل وزن، وحاجة يعني بُصّوا هتبقى صعبة جدًا. فبرضه مهما نعمل في خلطات برضه هتبقى حاجة مش تمام. فلازم برضه نشوف إيه المشكلة الأساسية اللي عندنا اللي مخلية إن ما فيش وزن الأول نعالجها، وبعد كده بقى نخش على الوصفات بتاعتنا اللي أنا هاقولها لكم النهارده دي اللي بتجيب نتيجة بُصّوا خرافية، هتطلّع لكم كده إن شاء الله فراخ يعني دبابات. فخلّينا كده بقى دلوقتي كده نخش بقى على الوصفات. أول وصفة معانا هي الحلبة. الحلبة المغلية. الحلبة دي بتُعتبر صيدلية تسمين، أنا باسميها كده، لإن هي بُصّوا بتجيب أوزان رهيبة. طب هنعملها إزاي؟ هنغلي لتر مَيّة مع معلقتين حلبة حصى، هنغطّيها لحد لمّا تبرد تمامًا. بعد بقى لمّا تبرد نضيف عليها بقى معلقة صغيرة كده من العسل الأسود، وناخد بالنا يا جماعة بعد لمّا تبرد. وبعدين نرُش رشة خميرة بسيطة. إحنا مش عايزين نكتّر أوي الخميرة، لإن كتر الخميرة بتعمل لهم إسهالات. فالخميرة ممتازة، بتزوّد الوزن جدًا، بتزوّد كمان البكتيريا النافعة، بتحسّن الهضم. فبرضه الخميرة مع الحلبة والعسل الأسود خلطة ممتازة، ممتازة يا جماعة بتفجّر الأوزان، ممتازة في الأوزان. يعني على طرف المعلقة كده رشة خميرة في ال إيه، في ال مع الحلبة والعسل. الجرعة طَب يا جماعة ناخد قد إيه، من 10 ل15 سنتي من الخلطة اللي إحنا عملناها دي على كل لتر مَيّة. طبعًا في ملحوظة مهمة جدًا من أختكم سمسمة، ممنوع يا جماعة نحط الخميرة على مَيّة سخنة، يعني في الحلبة وهي سخنة نحط عليها الخميرة. لمّا تبرد الحلبة تمامًا نبتدي بقى نستخدمها. وممنوع كمان نستخدمها أبدًا، أبدًا لو الفراخ عندها إسهال، لإن زي ما قُلت لكم الخميرة بتزوّد الإسهال جدًا. يعني نعالج الإسهال الأول وبعد كده نستخدم الوصفة. تعالوا بقى ندخل على تاني وصفة معانا. تاني وصفة دي تعتبر فاتح شهية علشان ياكلوا كويس، وفي نفس الوقت بتزوّد الوزن. دي بتتحط على العلف
بنجيب بصلة مفرومة كده ناعم، نفرمها ناعم جدًا، ونحط معاها معلقة كركم صغيرة، ومعلقة صغيرة حبة البركة، ومعلقة نشا، ونقلّبهم بقى مع البصلة كويس، وبعد كده نقلّبها كلّها على العلف ونقدّمها للفراخ بتاعتنا. بُصّوا دي بتخلّي الفرخة تفتح في الأكل، هتستفيد من كل حباية علف بتاكلها. النشا دي كمان يا جماعة فايدتها إيه؟ إنها بتمنع أي إسهال، بتمسك كده معدة الطائر. أي أكل بياكلوه بقى بيجيب نتيجة على طول، فبالتالي برضه بيزيد الوزن مع اللي هو الكركم وحبّة البركة. خلّينا بقى نيجي للوصفة اللي معانا بعد كده، وأنا باسميها بصراحة وصفة ممتازة، ممتازة، وصفة المناعة. هتزوّد المناعة ونفتح بقى بيها الشهية في الخلاط كده أو في الكبة، هنضرب كده بصلة وليمونة وشوية خل وفصّين 3 كده توم. ونصفّي بقى المنقوع اللي إحنا عملناه ده كويس، هناخد 10 سنتي من المَيّة بتاعته نحطها على السقّاية على كل لتر مَيّة، والتفل بتاعه ده يا جماعة مش بنرميه، بنغلّف بيه العلف وبنقلّبه على العلف اللي إحنا بنحطه قدّامهم، بس ما بنسيبش يعني الكلام ده قدّامهم كتير عشان البصل برضه والثوم يعني لمّا بيقعدوا وقت طويل برضه ما بيبقوش كويسين، فيعني هنسيبه كده قدّامهم شوية لمّا ياكلوه وبعد كده هنشيلهم. عايزة أقول لكم ده إحنا بنعملها من بعد اليوم العاشر علشان بنرفع بيها المناعة وبنفتح بيها الشهية، كمان لو هم عندهم كشاشان مثلًا، لقيتوا مثلًا الفرخة كاشة والّا حاجة، اعملوا لهم الخلطة دي بتفوّقهم تمامًا، خلطة البصل دي ممتازة، ممتازة لأي فراخ كاشة عندكم اعملوها أو فراخ برضه مش بتاكل شهيتها ضعيفة، مناعتها ضعيفة، اعملوا ده والله يا جماعة الخلطة دي ممتازة، خلطة البصل دي. كمان عايزة أقول لكم حاجة، لو الفراخ جالها إسهال طبعًا نلحقها على طول بإيه، بوصفة الشيح، لإن الإسهال بيفرّغ كمان الفرخة، خدوا بالكم وبيخسسها، فهنعمل إيه، هنغلي معلقة شيح في لتر مَيّة نسيبها برضه لمّا تبرد خالص، أي حاجة يا جماعة ما بنستخدمهاش وهي سخنة. بنستخدمها لمّا تبرد خالص، وندّيها بقى للفراخ، هناخد كده 10 سنتي على لتر المَيّة، وبرضه بانبّه عليكم يا جماعة بلاش نزوّد جرعة الشيح لإن كتره برضه غلط، بعد أي بقى مضاد حيوي، بعد أي إسهال، بعد أي حاجة كده ما بنعالجها، اعملوا لهم خلطة البصل دي، هتفوّقهم على طول، وكمان عايزة أقول لكم إن الإسهالات والكشاشان بيخلّي الفراخ شهيتها تبقى قليلة. فخلطة البصل دي بتزوّد معانا المناعة، وفي نفس الوقت بتفتح الشهية ويرجعوا ياكلوا تاني ويبقوا زي الفل. تعالوا بقى أقول لكم على الوصفة اللي معانا بعد كده، وبرضه دي وصفة ممتازة يا جماعة، بتزوّد الوزن أوي، بتحسّن الهضم، وبترجّع البكتيريا النافعة، يعني برضه ممتازة جدًا، دي الزبادي. الزبادي ممتاز لرجوع البكتيريا النافعة وتحسين الهضم، خصوصًا كمان بعد أي تعب أو أي إسهال، هنحط معلقة كبيرة على لتر المَيّة، بس برضه نصيحة إن الزبادي ما يقعدش قدّام الفراخ أكتر مثلًا من 3، 4 ساعات، خاصةً يعني لو الجو حَر مثلًا، لإن في الحَر بيتخمّر ومش عايزين يقلب بقى كل الحاجات دي بسموم يعني، فيتقدّم كده في الوقت الحلو كده اللي فيه طراوة، فده بُصّوا الزبادي ده ممتاز، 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 والله يا جماعة بيحسّن الهضم ولمّا بيحسّن الهضم بيخلّي الطائر يستفيد من أقصى حاجة من العلف هو بياكلها. ونصيحة بقى يا جماعة، بلاش نعمل أكتر من وصفة في نفس اليوم، ما ينفعش، نسيب كده يوم ونفصل كده ما بين كل وصفة والتانية عشان الفراخ تستفيد من الوصفات اللي إحنا عملناها. وناخد بالنا برضه يا جماعة وبأكد إن كل الوصفات دي عامل مساعد مع الحاجات الأساسية، اللي هو الفراخ تكون فرزة أولى، العلف يا جماعة ثم العلف ما يبقاش علف سوقي، ما يبقاش علف مركون. العلف ده بُصّوا لازم، لازم، لازم يكون علف صلاحيته كويسة، يعني لسه مثلًا معمول مثلًا بقى له أسبوعين، شوفوا بقى إزاي، يعني ما يبقاش يعني فاضل له حتى شوية ويخلص، لأ، كل أمّا يبقى العلف لسه معمول ولسه صلاحيته بدري أوي، أوي عليها، كل أمّا يكون أحسن، عشان السموم أنتم عارفين الأعلاف دلوقتي بقت معظمها فيها سموم، فإحنا نحاول إن إحنا نجيب علف من شركة كويسة، تكون شركة مضمونة علشان ما يعملّهمش سموم. نسيت كمان أقول لكم إن ما بين كل فترة والتانية حطّوا خَل كده لوحده في المَيّة. 10 سنتي خَل أو 15 سنتي خَل في المَيّة يومين مثلًا في الأسبوع، ده بيعتبر مضاد سموم ممتاز جدًا. طبعًا بقى تيجوا بقى في الآخر وتحطّوا بقى على طول كده مثلًا معلقة عسل أسود في المَيّة، يعني حاولوا بقى إن أنتم تنوّعي لهم في الوصفات اللي أنا قُلت لكم عليها دي، الوصفات دي ممتازة، ممتازة يا جماعة والله وبتزوّد الوزن وتحسّن الهضم وترفع المناعة، يعني إن شاء الله بإذن الله هتعجبكم جدًا، وهتلاقوا الفراخ بتاعتكم لو أنتم جرّبتوا بس حاجة من الحاجات اللي أنا قُلت لكم عليها دي، هتلاحظوا في نهاية الدورة الفرق الكبير أوي ما بين عدم استخدام الوصفات وما بين استخدام الوصفات.
أتمنى بقى إن أنا كده أكون أفدتكم، ولو أنتم وصلتوا معايا لحد هنا في الفيديو أتمنى إن أنتم كده تشجعوني باللايكات يا أحلى أخوات، ما تنسوش إيديكم تحت يا جماعة اللايكات، اللايكات يعني حاجة بسيطة أوي أنتم بتعملوا بيها لايك، بس اللايك بيرفع الفيديو يا جماعة وبتشجعوني إن أنا أنزّل لكم كل جديد، وأنزّل لكم كل الحاجات اللي هي إن شاء الله بإذن الله هتفيدكم، ما تنسوش كمان الاشتراك في القناة عشان تكبّروا عيلة خير بيوتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، استنوني في الفيديو اللي جاي، أشوفكم على خير إن شاء الله يا حبايب يا أغلى أخوات.